السلام عليكم. اليوم عرض هارد 500 جيجا خارجي خاص بجهاز بلاي 3. طبعا العرض يحتوي على كرة قدم بيس 2023 آخر تحديث مع آخر الانتقالات. هاي النسخة انطلبت من أغلب الزبائن. للتوضيح، هارد خارجي يعني ذاكرة خارجية وليس جهاز. هسه راح نستعرض أبرز الألعاب الموجودة بالهارد. لعبة Uncharted الجزء الثالث، Tomb Raider، The Last of Us، Sonic، Resident Evil، Resident Evil الجزء الخامس والسادس موجودات، Red Dead Redemption، بيس 18، Medal of Honor، Infamous الجزء الثاني، الجزء الاول، Hitman، GTA 5. هنا عندنا هاي ال God of War الجزء الاول والثاني خاصات بجهاز البلاي 2. هنا الجزء الثالث، طبعا هنا اكو بعد جزء تكملة الجزء الثاني موجود. فيفا 2022، Far Cry، Call of Duty Black Ops 2، Black Ops، هاي اجزاء Call of Duty. Battlefield عندنا واحد اربع اجزاء Battlefield، Assassin's Creed ايضا خمسة اجزاء. حاليا نستعرض البيس 2023 تكون خارج ال Multiman، وطريقة تنصيبها عن طريق الباكجات. الزبون اللي يطلب الهارد يتواصل معنا على طريقة تنصيب اللعبة. هاي لعبة البيس 2023.